لما تلاقي حد ربنا كرمه وانت من جواك متضايق، اسأل نفسك متضايق ليه؟ اخد منك حاجة؟ مثال سيء جه عليك؟ مفيش اي حاجة تخليك تكرهه. انت بقى مالك من جواك؟ راجع نفسك بقى، عشان انت في الاول او في الاخر حبيته او كرهته مش هتقدم له حاجة، لان هو ليه قدره ورزقه وانت كمان ليك قدرك ورزقك. فلو كل واحد بص لنفسه في الحتة دي هيلاقي جواه حاجات كتير قوي مش متظبطة. فانا عايز اقول لك حب الخير لغيرك لحد ما يجي دورك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وأحسن حال. وحشتوني من آخر فيديو نزلته معاكم، بحبكم في الله. ربنا ما يحرمني أبدا منكم يا رب، تفضلوا كده دايما منورين حياتي. يلا بينا كده على فيديو جديد، وعايزة أقول لكم إن الفيديو ده أحداثه كتيرة ومتلخبطة شوية، فاستحملوني وطولوا بالكم معايا. النهارده كده شاركتكم اليوم من اوله، فهتلاقوا تحضير كام اكله كده مش متطابقين مع بعض، احداث مش متطابقه مع بعضيها. بس هو ده اليوم الحقيقي والواقعي لست البيت اللي معاها 4 اولاد ومعاها حماتها وجوزها، يعني مسؤوليه بيت كامل عليها. اللهم صل على سيدنا النبي. كان عايزين يتغدوا او يفطروا، يعني احنا عندنا على الساعه 11 الظهر كده بيبقى فطار، فاهمين ان احنا بحكم ان بيصحوا بدري عندنا، فبيبقى فطارنا الصبح بدري شويه شاي بلبن، شاي اي حاجه كده نمشي حالنا بيها. وعلى هو قبل الظهر كده بشويه بيبقى فيه فطار في النص، اللي هو بنعمل اكل شعبي، فول وطعميه، اي حاجه موجوده في البيت بتسد. وطبعا الغدا بيبقى على الساعه 2 3 العصر، والعشاء ايه ده براحته، اول الليل اخر الليل بس خلاص اجباري هيبقى اول الليل، لان خلاص هيبقى فيه دراسه وانتظام في النوم. فاللي انا بعمله دلوقتي هو بمثابه فطار مش غدا، تمام، او غدا متاخر شويه مش عارفه. المهم ان هما كانوا عايزين ياكلوا اي حاجه حرشه كده. انا امبارح كنت عامله اكل شعبي، فول وطعميه، ومشيت الدنيا معاهم بالاكل ده. فالنهارده كده بدور في التلاجة لقيت حته ملوحه، الملوحه دي اللي هي الفسيخ، تمام، او الفسيخ حاجه والملوحه حاجه، بس هي من نفس الفئه، يعني سمك مملح. فبس الملوحه ما فيهاش لحمه زي الفسيخ، وبنعملها في الزيت بنجليها يعني. هي حتة صغيرة كده كانت باقية معايا، كنت منضفاها وحطاها في كيسة في التلاجة، فطلعتها كده بدأت أجليها. وجبت كده كمان برطمان الطحينة، أخدت منه معلقة كده، كسرتها بشوية مية وليمون وخل، ونظبطها كده ونعملها معاها فطار 10 على 10. المفروض ان بعد ده مفيش غدا، المفروض يعني ان ما حدش يدور على غدا تاني. بس طبعا هندخل بعد التحضير الاكل ده مباشرة لتحضير الغدا الاساسي او اكلة يومنا الاساسية، لان مش كل عندي بيحب الاكلة دي، مع انها اكلة حرشة وبتفتح النفس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا كده على سيدنا النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وزيد النبي صلاة. وطبعا تنوروني وتشرفوني باشتراككم في القناة لو انتم مش مشتركين، واللايك مش هفكركم بيه. بصوا يا بنات، انا عجبني الكلام اللي كان في اول الفيديو، بجد كل واحد ليه رزقه، كل واحد ربنا حاطط له رزقه في حتة معينة وهتوصل له في وقت محدد ووقت معين. فبلا منها ان احنا نبص في ارزاق بعض، لان لا الرزق لا بايدي ولا بايدك ولا بايدك ولا بايد اي حد. لو مهما حاولنا نخور في ورا بعضينا عشان نوقف ونقطع ارزاق بعض والكلام ده كله، ربنا رايد لفلان ده ان رزقه يستمر ويكتمل، هيكتمل وهيوصل له، حتى لو في مليون عرقلة ومليون مشكلة تعرض لها. ولما ربنا يأذن من عنده ان فلان ده لحد هنا ورزقه هيقف او هيتقطع، فخلاص مفيش، حتى لو كل سبل التكملة كانت قدامه متاحة ليه ان هو يكمل في طريقه ويكمل في شغله ويكمل في حياته عشان يوصل للرزق ده، وربنا مش رايد له، مش هيوصل حتى لو هو عمل ايه. فدايما الرزق والعمر بإيد ربنا سبحانه وتعالى. فمحدش يفكر يقطع رزق حد، لان قطع يعني فيما معناه او فيما قالوا، يعني قطع الاعناق ولا قطع الارزاق، يعني قطع الاعناق اهون من قطع الارزاق. فدايما كده لو احنا في ايدنا نكون سبب في رزق حد، يعني يا هلا يا هلا يا هلا بالخطوة دي. لو احنا في ايدنا نقطع رزق حد، فلا نتجنب كل الطرق اللي تودينا للحتة دي، ونبعد عن قطع الارزاق، لان البيوت مقفولة محدش يعرف دواخلها ايه. زي ما بقول كده، البيوت سترها الحيطان، انما الدواخل من جوه محدش يعرف فيها ايه. فما نحكمش على حد من بره، ما نحكمش على شكليته ومناظر من بره. دعوا الخلق للخالق، وسيبوا كل واحد ربنا ميسر له رزقه في حتة معينة،
بتجيله بطريقة معينة، سيبوها توصله، وتأكدوا ان اللي بيسعى دايما في رزق غيره او بيفرح لفرح غيره والكرم ربنا على غيره، ربنا بيكرمه اضعاف مضاعفة من اللي عند الشخص ده، وبيرزقه اكتر منه. يمكن رزقنا مش كله فلوس، رزقنا في صحبة طيبة، رزقنا في اولاد، في صحة معافاة، في زوج طيب يتقي الله. رزقنا ده موزع في حياة كتير، على اختلاف كل حد فينا بيوصل له الرزق ده ازاي. فوالله العظيم اقسم بالله في ناس كتير بتبص للظاهر في حياة بعضيها، وما تعرفش المخفي واللي ربنا امر ليه بالستر هو في حياة الشخص ده ايه. يمكن لو عرفنا الشخص ده بيعاني من ايه او ايه المشاكل اللي في حياته، والله يمكن يصعب علينا، يمكن في اللحظة دي نبقى عايزين نمدله ايدي المساعدة كده ونقف معاه ونساعده. بس للأسف دايما بنبص للظاهر، ما بنبصش للدواخل او للحياة المخفية. فربنا يوسع رزقنا جميعا يا رب، ويرزقنا من حيث لا نحتسب، انا وانت يا رب، اللهم امين. انا عايزه اقول كلمه بس اخيرا، والله ربنا لما بيرزق فلان ده رزق واسع ويديله من واسع فضله وكرمه، ما بينقص شيء من رزقك انت او انتي، ما بينقص منكو او ما بيتاخدش منكو. لا، هو ليه رزقه في حته معينه وانتوا ليكوا نصيبكوا رزقكوا في حته تانية. فلا انت هتأثر عليه ولا هو يأثر عليك، ولا العكس صحيح، ولا انت ولا انا هأثر على رزقك ولا انت هتأثر على رزقي. كل واحد ليه رزق معين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المهم في كل ده هو البركة. البركة لو محطوطة في حياتنا، بصوا يعني هتبقى كده انت في مش عارفة اقولك ايه، بس هتبقى كده انت ملكت الدنيا كلها. انت مش عايزة حاجة غير البركة، في الرزق، في الصحة، في الأولاد، في الحياة، في اليوم، في الساعات، في الدقايق، في النفس اللي انت بتتنفسيه. كل حاجة فيها بركة في حياتك قسما بالله انتي مرزقة، انتي ربنا مديكي من واسع فضله ومديكي وموسع عليكي في رزقك. لكن معاكي فلوس ومنزوع منك البركة بلا قيمة، معاكي صحة ومنزوع منها البركة مش عارفة تستفادي ولا تشتغل ولا تعملي اي حاجة فبلا قيمة، معاكي اولاد منزوع منهم البركة فعاقين وليكي وتصرفاتهم مش كويسة والناس بتشتكي منهم، فانتي كده ملهمش لازمة، بل بالعكس ده ممكن يكونوا مش نعمة، ده ممكن يكون النقمة في حياتك. معاكي زوج ومنزوع منكم من بينكم البركة اللي ربنا جعل ما بينكم مودة ورحمة، وجعل ما بينكم برضو ايه البركة ان ربنا جعل في العلاقة دي بركة. فانت مفيش بركة ما بينكم، فكل شوية نفور وخناق وبعد والكلام ده كله، فبرضو بلا فايدة وبلا قيمة. فدايما البركة دي احنا ندعي ربنا ان يبارك لنا في الحاجة اللي نملكها، كتير وقليلة ندعي ربنا دايما يبارك لنا فيها. الحمد لله رب العالمين. لما بيبقى فيه شغل كتير في البيت عندنا بنحمد ربنا عليه، ما بنتأففش منه. ليه؟ لان ده برضو بركة. الحمد لله في مواعين كتير في البيت، يبقى معنى كده ان في رزق، وان انا غرفت الاولاد اكلوا وغرفت الضيوف عندي دخلوا اكلوا، وفي مواعين كتير الحمد لله، يعني في زاد في اكل. الحمد لله رب العالمين. في اي شغل عندك في البيت كتير زيادة شوية، معلش احنا بناخده من باب ان هو ايه، العمل عبادة، ان ده عبادة، وان شغلك في بيتك مش هتؤجر عليه من جوزك او اولادك او ان انت اديتي واجبك وفرضك، لا ده انت هتؤجر عليه من عند ربنا سبحانه وتعالى. فانت كده مستفادة من ناحيتين، بتأدي امور دنيوية وبتكسبي امور في الاخرة برضو، يعني مش مجرد امور دنيوية وخلاص. فالحمد لله رب العالمين على كل حاجة ربنا مديها لنا وهيديها لنا، وكل حاجة ربنا اخدها مننا وبرضو ما اخدهاش مننا عشان ظلم، لا ده اخدها منا لحكمة ما هو لوحده بس اللي يعلمها. اللهم صل على سيدنا الحبيب المصطفى. انا دخلت معاكم في الكلام ده، ايه اللي خلاني فتحت معاكم الكلام ده؟ لان انا سمعت كلام ما بين اتنين بيتناقشوا مع بعض، ويمكن لهم ما يعرفوني ولا انا اعرفهم، بس لقيت ان هو يعني في ترقب بينهم في كلامهم لحياة شخص تالت انا برضو معرفوش. انا مش عايز اسوهكم، بس يعني لما يكون في اتنين بيتكلموا على حد يعني تالت، وبيتكلموا على رزقه، ده داخله كتير، ده معاه، ده محوش، ده الايام دي محوش، ده مش عارفة ايه الكلام ده، يعني احزنني. طب احنا لما بنتكلم اولا بنغتاب وبننم على الشخص الغايب، تاني حاجة احنا بندخل وبنتطفل في حياة الناس وبنتكلم على اللي معاه واللي معهوش. ما هو لو معاه مش انت اللي مدين له، ولو معهوش مش هو، يعني مش مثلا انتوا اللي اخدتوا منه، هو ربنا سبحانه وتعالى اداه وشال منه، اداه لحكمة وشال منه الحكمة، اداله خير، ولما شال منه مش شر، شال منه اكيد لخير. لان لو معاه وفضل معاه كان ممكن يعني يصرف اللي معاه ده في حياة تانية وحشة، فربنا لما شالها منه شالها الحكمة، والحكمة دي أكيد خير.
فالكلام ده يعني لسه في ذهني، لما سمعته لسه في ذهني بيدور كده. طب هي ليه كل حد بيتكلم على التاني؟ ما كل واحد يخليه في حاله، ما كل واحد يتشغل بنفسه. وقتها فعلا أدركت إن الكلام ما بيجيش غير من الناس الفاضية، اللي هي تبقى فاضية ما عندهاش حاجة تشغل ذهنها ولا بالها ولا يومها ولا وقتها، فبتسلي نفسها بفلان عمل وفلان ما عملش وفلان راح وفلان جه والكلام ده كله. وقتها فعلا كنت يعني متضايقة من الضغط اللي أنا فيه، وإن أنا وحدي في بيت من فوق لتحت وولاد ومسؤولية كبيرة فوق دماغي وشغل والكلام ده كله، وإن أنا ما عنديش وقت إن أنا أقضيه لنفسي. كنت متضايقة فعلا من الحتة دي. بس وقتها لما شفت اللي بيحصل ده قلت لا، الحمد لله على نعمة الانشغال، الحمد لله ان انا منشغلة بنفسي وببيتي، ان انا ما عنديش 1% فراغ املاه بان انا اتكلم على فلانة ولا فلان. الحمد لله رب العالمين. عرفت ان انا الضغط اللي انا فيه ده، اللي بقول لنفسي انا عاملة زي يعني سوري في اللفظ، زي اللي مربوط في ساقية كده وبيلف بيلف بيلف طول اليوم، وانا هلكانة وتعبانة. انا صحتي ما بقتش على كد الشغل ده. انا تعبت فعلا، تعبت ان انا مش على العدد بس، على كمية الشغل. مش مثلا معايا كم عيل او كده، لا، كمية الشغل ان انا لوحدي معيش حد يساعدني. حتى مثلا يعني افراد الاسرة او اهل البيت مش متعاونين معايا، فكل حاجة متراكمة عليا. تعبت. كنت بتكلم بالطريقة دي لحد ما سمعت الكلام ده وايقنت ان اللي انا فيه ده والانشغال اللي انا فيه ده نعمة. ما انا لو عندي وقت فراغ فاضي اكيد كنت هتطرف للفئة دي، اللي يفضلوا يتكلموا على فلان وعلى علان وعلى اللي راح وعلى اللي جه وعلى اللي عمل وعلى اللي سوى. فالحمد لله لقيت ان انشغالي بنفسي وبذاتي وببيتي واسرتي وكده، دي نعمة من نعم ربنا، الحمد لله رب العالمين. فاحمدوا ربنا على كل حاجة انتوا فيها وكل حاجة انتوا بتمتلكوها، وما تبصوش لغيركم وما تحسبوش لغيركم اللي معاه واللي معهوش. كل حاجة بتاعت ربنا سبحانه وتعالى. ربنا قادر يديك من بكرة الصبح أضعاف مضاعفة، بس ياخدهم منك في حتة تانية، في صحة، في أولاد، في راحة بال، في حاجات كتير. فاللي ربنا مديهولنا كتير نحمد عليه، قليل نحمد عليه. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا أنا معاكم وأنا بتكلم كنت غسلت معاناتي ونضفت فرختي. كنت صراحة الفرخة جاية يعني متنضفة، بس فتحت بطنها ونجحتها وطبختها كمان. وكمان طلعت كيس ملوخية خضرة من اللي انا مفرزاها في الفريزر، عشان اوريكم ان هي بتفك ببساطة خالص، لان هي مش متضاف لها اي سوائل تخليها تمسك او تبقى معايا كتلة تلج. لا، هي ملوخية دبك فرمها في الكبة. اللي عايز يشوف الطريقة اللي في الفيديو اللي نزل من يومين. ف يعني الموضوع سهل معايا في ان هي تفك بسرعه، مجرد ما حطيت عليها الشوربه خلاص بتتفكت. اما بالنسبه برضو للاخت اللي هي في القناه كانت دخلت كتبت لي ان الملوخيه بتسود، حتى انا في الفيديو لما بصورها وانا بعمل الاكل بتبقى مسوده. فانا عايزه اقول لك ان هي مش الملوخيه مش متاكسده او مغيره لونها او اسودت مني، بس الاضاءه عندي بتبقى عكس. انا ببقى نفسي كده امسك الملوخيه على ايدي، مش على المعلقه ولا في الطبق، والله العظيم ببقى نفسي كده امسكها على ايدي واوريكم لونها عامل اخضر ازاي، بس عندي الاضاءه عكسه كده خالص. ممكن علشان التصوير بعيد شويه، زاويه التصوير مش مظبوطه مع اسمه ايه هو مع الاضاءه بتاعت المطبخ، فظاهره معاكم الملوخيه باللون ده. اللهم صل على سيدنا الحبيب المصطفى. حطيت كده الشوربه على الملوخيه وفكت معايا بالمضرب كده، عشان لو في اي كلكعه او اي حاجه افكها. وكاني عامله ملوخيه خضراء فريش وطازه ولسه مجرطفاها ولسه خرطاها بالمخرطه والدنيا زي الفل. دي اصلا ملوخيه مفرزاها وكنت عاملاها معاكم في فيديو. اللهم صل على سيدنا الحبيب المصطفى. وكمان قشرت بطاطس وقطعتها انجعها في شويه ميه كده عبال ما اعمل لها التسبيكه. كان في برضو بعض الاخوات بس مش من مصر، من بره مصر تقريبا، من العراق. اهلا وسهلا بيكم، طبعا منوريني ومشرفيني. وعايزه اقول لكم ان اكبر نسبه مشاهده عندي في القناه من العراق. محدش يزعل مني، كلكم على عيني وعلى راسي. بس اعلى نسبه مشاهده عندي او اعلى نسبه اشتراك في قناتي اللي هم المشتركين في قناتي، لان انا قلت لكم كل الاحصائيات دي بتبان عندي. فمن اهل العراق على راسي طبعا، منوريني ومشرفيني وكلكم والله على راسي. الحمد لله من نعم ربنا عليا انتوا على فكرة. الحمد لله بحمد ربنا عليكم وبثني عليه الحمد ان ربنا كرمني وانعم عليا باخوات محترمين زيكم وناس في حياتي زيكم. ربنا يديمكم نعمة في حياتي يا رب. المهم يا بنات، بيقولوا لي ايه اللي في الكومنتات، بيقولوا لي ازاي بتعملي البطاطس بتسويها في الطماطم على طول في التسبيكه من غير ما تشوحيها في سمنه ولا في اي حاجه زي كده. هي البطاطس بتستوي ازاي؟ انا عايزه اقول لكم ان البطاطس هي غلوه بالكتير غلوتين على النار
ولو سيبناها اكتر من كده بتتهري معانا. هو البطاطس عندكم غير عندنا ولا ايه؟ معروف ومتعارف عندنا ان البطاطس بتستوي في الصلصة بتاعتها، او لو هتعمليها صينية في الفرن فبتحطي لها الصلصة والتوابل والحاجات دي كلها وتدخليها الفرن وبتستوي وبتبقى عاملة زي الزبدة كده. فمش عارفة هو نوع البطاطس اللي تختلف عندنا عن عندكم ولا ايه، مش عارفة. المهم يا بنات، اللهم صل على سيدنا النبي، هعمل الطشه بتاعه الملوخيه. حطيت لها شويه من المرقه الفوريه وهرست توم. الهراسه بتاعت التوم دي تحفه تحفه، مقولكوش عامله ازاي. بما ان انا ما عنديش هون في المطبخ بتاعي فغنياني بصراحه ان انا اجيب هون وافضل ادج والكلام ده كله. بهرسه كده والتوم اللي بيتهرس فيها بيدخل فيها، فاهمين؟ فمش بتزروط له الدنيا ولا تبهدل لي الدنيا خالص. جبت الطاسه وطشيت لي عملت الطشه بتاعه الملوخيه. اول ما التوم بيصفر معايا كده بحط عليه كزبره ناشفه، ما بحطش من الاول عشان الكزبره ما تتحروقش مني، عشان كمان تبقى ريحتها كده ايه، طاغيه كده على الملوخيه. الملوخيه سواء خضراء او ناشفه مرتبطه بالكزبره الناشفه. اللهم صل على سيدنا النبي. خلصنا كده اول اكله في الاكل بتاع النهارده. عشان كده بقول لكم اليوم عباي شغل كده، بس الحمد لله نعمه برضو. وفي تحضير اكل كتير، يعني انا عملت الاكل ده ورا ده، بس انا عندي يعني الولاد الصغيرين ما بياكلوش الملوحه والاكل اللي زي ده، فهم ما اتغدوش. فبالنسبه لهم ان انا لحقت على طول عملت الغدا علشان اللي جعان ياكل اغرف له والاكل يفضل برضو على مدار اليوم. اللي جعان عايز ياكل ياكل، ولو اتبقى منه اكل بيتشال في التلاجة، مفيش ادنى مشكله خالص. فرمت كمان شويه توم وعملت طشه عشان نسوي فيها البطاطس، وخليت معلقتين صلصه عندي عشان اعمل بيهم الفراخ. الفراخ النهارده مش هعملها، مش هحمرها، هعملها في الاير فراير. تمام بالظبط زيها ما هي القلاية الهوائية، زيها زي الفرن على فكرة. يعني هعملها بنفس الطريقة دي. ممكن تعمليها صينية وتحطيها في فرن بوتاجاز او فرن غاز عندك او فرن كهرباء وتحمريها، ولا تحتاجي تطرطشي زيت عليكي وسمنة والمطبخ والبوتاجاز يتبهدل ولا الكلام ده كله. حطيت البطاطس بعد ما ضفت الطماطم او الصلصة اللي كانت عندي على التومة بعد ما اصفرت، وهبدأ اظبط لها الشوربة بتاعتها. تمام، عايزاها قوامها خفيف تقيل براحتك خالص. تمام، بس عامة البطاطس لما بتتجل لما بتغلي بتتجل، لما بتغلي غلوتين تلاتة كده بتنزل النشويات اللي فيها فبتتجل. دول معلقتين الصلصة اللي انا كنت شايلاهم على جنب، احط عليهم فلفل اسمر، واحط عليهم معلقتين زيت، واحط عليهم ملح. ودي اللي انا هعمل بيها ايه، هعمل بيهم الفراخ. جبت كده البتاعه بتاعت الافراير دي، وهبدا ان انا ايه اطلع الفراخ وارصها فيه. الفراخ كانت مستويه، فكنت حريصه ان انا اطلعها بالراحه عشان ما تتبهدلش معايا، لان انا نسيتها شويه على النار فاستوت، يعني استوت سوا كامل. تمام، فمش عايزاها إيه تتهري مني او تتبهدل يعني تتكسر وكده، تفضل محافظه على شكلها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ايه رايكم؟ موضوع سهل خالص اهو، بسيط. التسبيكة دي او الصلصة دي هوزعها كده على الفراخ. بصوا بتديني طعم الفراخ الصينية، ريحة الفراخ المشوية، سهولة ما بعدها سهولة، لا طرطشة ولا بهدلة في البوتاجاز ولا لسوعة في ايديكي. فبصراحة تحفة. اللي هو غطيت كده الفراخ بالصلصة زي ما هي كده، وايه كنت مشغله الايرفراير من قبليها فسخنة، يا دوبك هتدخل تاخد معايا لون وخلاص. ظبطت برضو هنا البطاطس بتاعتي بملح وفلفل اسمر، شوية مرقة، اللهم صل على سيدنا النبي، شوية شطة. مش مشكلة برضو، الأكل لما بيبقى سبايسي كده بيفتح النفس بيبقى حلو. وسبت الأكل يستوي. الفراخ بتتحمر في الاير فراير والبطاطس بتستوي والملوخية اوريدي احنا خلصناها من البداية. فقلت اعمل لهم حاجة حلوة كده. كان عندي شوية فاكهة في التلاجة جمعتهم، موز على تين على جوافة على مانجا، فقلت اعمل لهم سلطة فاكهة واروج عليهم اعمل لهم اكل حلو اهو، الاكل والحلو كمان. ربنا يرزقنا برزقهم يا رب، يبارك لنا في عمرهم ويحفظهم لنا يا رب، ونعمل لهم كل حاجة حلوة هم يستاهلوها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله بنتعب في الدنيا علشانهم، مع ان احنا كلنا على يقين ان الدنيا ما تستاهل التعب، ولا تستاهل الواحد يعني يتعب في صحته وفي نفسيته علشانها، لان الدنيا زايلة واحداث يعني سريعة بتحصل تخلينا او نتيقن كده ان خلاص الاخرة والدنيا ونهاية الدنيا خلاص على وشك. فليه نتعب في نفسنا ونتعب في اعصابنا؟ بس بنبص لاولادنا وبنقول هنفضل نتعب عشان خاطرهم، وعشان ولو حتى الاخر نفس فينا هنتعب علشانهم، علشان طول ما احنا عايشين يبقى عايشين حياة كريمة كده، يبقى يعني مهيئ لهم حياة حلوة.
ربنا يرضينا فيهم يا رب ويرزقنا برزقهم، اللهم امين يا رب العالمين. بدأت كده على البلانشة اقطع الفاكهة اللي عندي. حتى العنب يا بنات انا بحطه في سلطة الفاكهة، بقطعه، بمسك حباية العنب بقطعها على 2 وبحطها عادي. سلطة الفاكهة بتاخد كل الفواكه اللي عندك، وعلى فكرة حلوة جدا. انا لو حطيت لولادي، بص انا كنت حاطة الحلة هناك على النار فيها شوية زيت سخن، ورحت حطيت شعرية علشان اعمل رز بشعرية مع الاكل النهاردة. فبشتغل كذا حاجة في نفس الوقت. كنت بقول لكم ايه، لو انا حطيت لولادي الفاكهه كده في اطباق، يعني حبيتين تين على موز على جوافه على عنب على مانجا مثلا، مش هياكلوها كلها. وانا عندي التين، انا الوحيده في البيت كل اللي باكل التين، انا الوحيده، هي فاكهتي المفضله اللي انا بحبها. ففي البيت لما بنجيب تين محدش بياكله غيري، فلما بدخل كل الفاكهه كده في سلطه الفاكهه دي، خلاص هما اجباري بياكلوا كل حاجه فيها وكل الطعم. يعني لما بكون حاطه قطع مانجا وكمان ضايفه عليهم عصير مانجا، فطعم المانجا وريحتها بيضغط على كل الفواكه اللي متضافه، فبياكلوا كله مع بعض. فانا كده ببقى مطمنه ان انا استفدت ان هم اكلوا كل الفاكهه اللي موجوده عندي. غسلت البلانشة كده عشان اقطع المانجا. انا كانت نظيفة طبعا ومقطعة عليها الفاكهة، بس عشان بواجي التين كده وانا بقطع والكلام ده كله فغسلتها. وغسلت السكينة. الشعرية كانت عندي احمرت، هضيف الرز كنت غسلاه وسايباه يتصفى. هقلبهم شوية كده مع بعض، وبعدين هضيف لهم ازودهم شوربة، بما ان عندي شوربة فراخ يعني مش متضاف لها طماطم. فاهمين؟ يعني لما بتبقى الشوربة معمولة بطماطم فيها كتير وهيخلي لون الرز يغير معايا، بضيف مية على الرز. لكن لما تبقى الشوربة عندي بيضة وصافية كده، بضيفها عادي مفيش مشكلة، بتطعم لي الرز اكتر، بتخليه طعم يعني يتاكل كده من غير اي حاجة. اللهم صل على سيدنا الحبيب المصطفى. اظبط كده الرز واغطي عليه، بمجرد ما يغلي معايا هدي النار عليه واسيبه كده مع نفسه على بال ما الفراخ تستوي، يكون الرز استوى معايا. هنا كانت رودي اخدت شاور بتاعها، لبست اللبس ده كنت صورته معاكم، كنت طالباه لها اونلاين. ايه رايكم فيه؟ عسولة رودي في الستايل ده. كانت رايحه عيد ميلاد واحده صاحبتها، فبتقول يا ماما يلا مستعجله والبنات اصحابي بيندهوا عليا وكده، فبسرعه سرحي لي شعري علشان امشي. فكنت في المطبخ ملحقتش اطلع بره. طبعا هيقول لي بلاش في المطبخ والشعر هيطير في الاكل، لا انا بعيده كل البعد عن البوتاجاز وكل حاجه متغطيه، والحمد لله شعرها ما فيهوش تساقط ولا اي حاجه عشان يطير معايا وفي الاكل او كده يعني. فالمهم بدأت ان انا اسرح لها. الفرشة دي تحفة يا بنات للتشابك، رهيبة بجد. لو مهما كان شعر بنوتك كده متشابك، بمجرد ما تسرحيه بيتفرد معاكي والتشابك بيتفك. طبعا مش هقول لكم، يعني مش عارفة اقول لكم شكلها ايه ولا اسمها ايه ولا كده، بس انت لو رحت اي مكان تشتري مثلا فرش للشعر تقول عايزة فرشة تشابك هيديها لك، وسعرها مش غالي يعني. فبصراحة تحفة. اللهم صل على سيدنا النبي. سرحت لها شعرها كده، ما عملتلهاش اي تسريح ولا اي حاجه، لفته لها كده اهو. وكمان اللهم صل على سيدنا النبي، هتجيب لي الاكسسوارات والتوج بتاعتها. اختارت التوج دي عشان بلون اللبس، اللون الكيوي ده. وظبطت لها شعرها كده وخلاص، يعني كده خلاص رودي مهمتها خلصت. هي بتلبس نفسها، تلبس الكوتشي مع نفسها. تلبس على فكره على الاوتفيت ده تلبس عليه كوتشي ابيض، وحطت الشنطه بتاعتها عشان هتحط فيها فلوس وتروح تشتري هديه لصاحبتها، فحطت فلوس فيها. وهنا لبست الاكسسوار بتاعها وظبطت الدنيا كده، بقت خلاص رودي جاهزة تروح لاصحابها يعني. غسلت ايديا طبعا كويس مكان الزيت طبعا وتسريح الشعر البنت وكده، غسلته يعني غسلة محترمة. وبعدين دخلت على تحضير سلطة الفاكهة اللي انا كنت بعمل فيها، اخلصها كده. انا عندي كل حاجة خلصانة. الرز بيتردد على نار هادية، الفراخ في الاير فراير بتتحمر، الدنيا نظيفة، الحوض ورايا نظيفة، انا غاسلة مواعين زي ما شفتوا معايا في الفيديو. فاللهم لك الحمد يا رب، الدنيا هادية معايا. اللهم صل على سيدنا النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بدأت ان انا اقطع المانجا، وفي نفس الوقت انا كنت قشرتها يعني عادي، لو طلع فيها لحمة في القشر مفيش مشكلة، لان انا هحتاج ان انا اخلط القشر بتاعها كمان، واخلط حتة كده من المانجا لان هي كبيرة عشان اعمل عصير اضيفه لسلطة الفاكهة. فانا قطعت القطع المانجا كده قطع صغيرة، وهضيفها على البولة، وهبدأ ان انا اخلص كده الاكله دي. انا عايزه اقول لكم ان انا ما سبتش البلانشه والسكينه، لا انا وقفت الكاميرا ورحت غسلتهم علشان ما تتراكمش عليا مواعين. وحطيت قشر المانجا اللي كان عندي مع المانجا اللي كانت باقيه معايا، حطيتها عليه، ورحت شويه سكر وشويه ميه وخلطتهم في الخلاط،
وهصفيهم وكده اكون خلصت وعملت احلى طبق فاكهة لولادي. طبعا حلو جدا طبق الفاكهة ده في ايام الدراسة والمذاكرة، فيتامينات كاملة متكاملة كده من كل الفاكهة. ما سبحان الله، ربنا خلق كل نوع فاكهة فيه فيتامين مختلف عن الفاكهة التانية، فيه ليه فايدة للجسم، بيمد الجسم بفيتامينات هو محتاجها. فانا كده عملت ميكس كده من كل الفاكهة اللي عندي، اللي هو طبق الفاكهة لوحده ده قيمة غذائية لوحده. يعني ربنا يديم علينا دي نعم يا رب. غرفت هنا الاكل اللي كانوا موجودين يعني حاليا. بص الملوخيه العرج بتاعها واللون بتاعها تحفه، بس مش عارفه ليه عكس معايا، مش ظاهر معايا. وهنا البطاطس اهو، وهوريكي برضو الناس اللي بتقولي البطاطس ما بتستويش ازاي، بتستوي في الصلصه بس. هوريكم دلوقتي عن قرب البطاطس عامله ازاي. بصوا شايفين البطاطسيه عامله ازاي، زي الزبده يعني اهو، الصوره بتتكلم عن نفسها. واغرف كمان طبق رز، ما شاء الله رز بالشعريه مفلفل وطعمه حلو جدا عشان معمول بالشوربه، فطعمه كده دسم كده وحلو. اللهم صل على سيدنا النبي. وكمان ايه، الفراخ كانت خلاص، كان الاير فراير كان فصل معاها. بصي يا بنات الاير فراير عندي انا مش بعرف اقيده بوقت معين عشان محدش يسالني عملتي على برنامج ايه او وقت كام. لا ما بقيدش بصراحه، بحط على برنامج اللي هو تحمير الفراخ وكده، بس الوقت ممكن اخليه 30 دقيقة 20 دقيقة، وكل شوية افتح اللمبة اشوفه احمر ولا لا. تمام. اللهم صل على سيدنا النبي. غرفت برضو كده طبق او طبقين كده من اسمه ايه السلطة الفاكهة، عشان اللي هيتغدوا دول بعديها يحلوا على طول، وكده كنت خلصت يومي. ايه رأيكم؟ الدنيا سهلة اهو.